روتين روتين روتين. بدق ال alarm توعى الصبح، بتكبس على ال snooze على القليل 3 مرات، بتقوم مفشكل، عندك 100 شغله بدك تعملهم، اكيد منك محضر شيء من امبارح. اذا بتشوف حالك بهيدا السيناريو، تعرف معنا على مفهوم ال procrastination او ما يعرف بالمماطله.